السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نهضروا على موضوع مهم واللي يخص Amazon Prime Video في الجزائر، كيفاش تشري بلا ما يكون عندك لا carte Visa ولا ماستر كارد ولا المشاكل التعقيدات تاع PayPal و Wise. يعني اذا كان عندك PayPal ولا Wise ولا Paysera، حتى الاسعار الرسمية في السوق راهي غالية. يعني اذا حبيت تشري Amazon Prime الرسمي تاع شركة امازون راح يجيك سعر غالي 29 اورو، يعني تقريبا بدراهمنا قريب 600 700 الف بدراهمنا، وهذه حاجة غالية بالبزاف. وحتى في السوق الجزائري او السعر غالي، يعني يبيع لك شهر واحد ب 300 400 500 الف للشهر، يعني قريب على السعر الرسمي تاع امازون. باش نتاكدوا احنا ندخلوا للموقع، على الموقع تاع امازون الرسمي نلقاو السعر تاع شهر 29 دولار فاصل 99، وهذه حاجة غالية خلاص. السعر تاع العام 139، هذا مش عارف واش معناتها هذه بصح المهم هذا السعر راهو غالي بالبزاف. نعاودو نرجعوا للصفحه تاعنا. هنا راح نعطيكم نصيحتي عن خبره واش هو افضل يعني صفحة موثوقه، وهذا ما تقدرش تعتبره لا اعلان ولا حتى حاجة، على جال حاجة عن ضمان، على ضمانتي انا. يعني الناس راهي تشري انا عندي 7 شهور واني نشري عليهم. كنصيحه من واحد مجرب، واحد قعد معهم 6 شهور، انا داخلين على الشهر السابع، شريت عليهم بهذه الاسعار. يعني تخيل اني حتى دروك درت معاهم اول شهر برك باه نجرب، درت معاهم شهر الاول 2000 دينار برك باه نجرب هل صفحة حقيقية ولا لا، هل يعني كاينه منها ولا لا. جربت حاجة مليحة، موراها غير كيما كملت لهذيك ال2000 كمل لي الشهر الاول حطيت 12 شهر direct 500 الف، يعني حاجة مليحة، حاجة في الشباب. واللي عجبه واحد من هذه العروض اللي هي ارخص من السوق، يعني ارخص من حتى السوق تاع الرسمي، رخيصة على السوق تاع واد كنيس ولا اللي راهم يبيعون في واد كنيس ولا في الفيسبوك، رخيصة بالبزاف. نحط لكم الرابط في الوصف. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، هذا الفيديو عن خبره، خبره هذه تاع 7 شهور وانا قاعد غير نجرب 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 نجرب، هذا وين لقيت الحاجة اللي تناسبني، وان شاء الله اللي تناسبكم. كاش حاجة، كاش استفسار، كاش واحد خاصة اي معلومات حول Amazon Prime، تقدروا حتى تعيطوا لهم تسقسوا لهم هنا تروح لهنا مراسله وخلاص. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.